تعال خليني ارسم لك. اول شيء هاي المصباحان، تمام؟ وراها مقاومة. يعني انت اول شيء لازم تتعلم شنو؟ تتعلم ترسم. زين، ورا المقاومة ايش عندك؟ بطارية. بطارية ترسمها من ثلاث خطوط، تمام؟ وراح اصعد لهنا. حلو. هنا عندك همين دويره بالنص. هاي شنو هاي؟ هاي اسمها جلفانوميتر. حلو؟ ورا الجلفانوميتر ايش عندك؟ متسعه. ورا المتسعه عندك K. تمام. هذا فارغ كل شيء ما بيه. طبعا انتبه، هذا L1 هذا L2، يعني المصباح الاول والمصباح الثاني. هاي شنو؟ هاي المقاومة R، هذا بطارية فرق الجهد، هذا K شنو؟ المفتاح. وين انا عندك الموضع الثاني وين انا الموضع الاول. لما يقول لك شحن موضع اول. زين، لما يقول لك انتبه عليه، لما يقول لك تفريغ وين؟ موضع ثاني. هسه الموضوع شنو انا عندي؟ شحن. اذا النقطة رقم 1 نربط الدائرة كما في الشكل ونضع المفتاح.